معاهد تذكاري سقتك الغمائم وللثم تا يقلع تلته سواجم تعاهدك الأنواء سح بعاق فسوحك خضر والوهاد خضادم إذا أجفلت وطفاء حنت حنينها على قنن الأوعاد وطف روازم ولا برحت تلك الرياض نواضرا تضمخها طيب السلام النسائم تصافحها بالزاكيات أكفها فيحسب فيها والرياض تراجم معاهد شط البعد بيني وبينها وحل بقلبي برحها المتقادم تزاحم في روعي لها شوق واله وصبر وآن الصبر ألا يزاحم إذا لاح برق سابقته مدامعي وليت انطفاء البرق للغرب عاصم لئن خانني دهري بشحط معاهدي فقلبي برغم الشحط فيه النهائم وإن هيام القلب فيها وقد نآت وسائل في شرع الهوى ولوازم فيا لفؤادي ما التباريح والجوى فعلن إذا ازدادت عليه اللوائم على أن ذكر النفس عهدا ومعهدا أمض بها مما تمج الأراقم خليلي في أعشار قلبي بقية أظن بها إلا وحتها الحمائم خذا عللاني عن أحاديث جيرتي فإني بحب القوم والهان هائم ولا تسلما عقلي إله يمانه فذكرهم عندي رقا وتمائم نزحت وفي نفسي شجون نوازع إليهم ونازعت الأسى وهو خائم فكم جعلت نفسي تطالب صبرها بنصر فيأبى الصبر إلا التناوم يقوم فيعرو ارتياع مبرح فينكص وغنا فهو يقضان نائم على غردان الأيك مني تحية كما هينمت ريح الصبا والبشائم أثارت رسيسا في الفؤاد بما شدات ففاض به من ماء جفني راسم خليلي ما تذكار ليلى لبانتي أقامت بنجد أو حوتها التهائم ولا ربعها العافي عليه تناوحات صبا ودبور أو بكته الغمائم تهادى به الآرام والعفر رتعا كما تتهادى البهكنات النواعم ولا شفني حب لغيداء كاعب كما ارتاع خشف في الخميلة باغم ولكن شجاني معهد بان أهله فبان الهدى في إثرهم والمكارم توشح منه.